السلام عليكم. اليوم تاني مملحات، مملحات بالبطاطا، ان شاء الله تعجبكم. كيما les quiches، عندك عجينه مغايرة تاع par rapport les quiches fromage. عندي 300 غرام فرينه هنا، البيض على حسب من مول العجينه. عندي 150 غرام تاع مارغرين، 150 غرام تاع مارغرين، 300 غرام فرينه، البيض قلت لكم على حسب الخليط. عندي شوية ملح، شوية levure chimique، شوية حليب اذا ما لمتنيش العجينه، فلفل كحل. للحشو عندي بطاطا قطعتها هكذا صغيره، قليتها في الزيت، sauce tomate، درت لكم déjà sauce tomate كيفاش، بصله ما كانش توم، بصله شوية زيت، شوية طوماطيش مصبره، قليتهم، زدت لهم شوية ماء، خليتهم يطيبوا، فلفل زيتون اسود للتزيين من فوق، ال fromage râpé. voilà، نبداو الطريقه. نديرو هكذا، نديروها ramolli molli، نلوحو الملح مع la levure chimique. نصبليوها كيما نديرو، نبسوها كيما نقولو هكذا، نلموها بالبيض. اذا ما تلمتش نزيد نديرو لها شوية مغرفه كبيرة تاع حليب. اذا حبيتو تنسموها نديرو لها شوية فلفل كحل، شوية زعتره اذا حبيتو، ماشي بزاف، معدنوس، ثوم، هذاك الثوم تاع في les sachets. voilà هكذا تبست ليها، شوفوا كيفاش ولات. نديرو البيض، نشوفو تلملي ولا لا. ça dépend البيض تاعكم كبير ولا صغير. نزيدو بيض اخرى، نزيدو تلمش هكذا. نكملو نجمعو العجين ونوليو la pâte في les moules. نقبتهم ب la fourchette. دوك نديرو la sauce tomate هنا، simple، هي اقتصادية مليحة لرمضان. هذيك la sauce tomate نديرو لها بطاطا، تحب البطاطا هكذا هكذا. من بعد نزيدو fromage، fromage râpé من فوق هكذا، fromage râpé من الفوق. بعد درت هذيك la pâte، je l'ai étalée، درت هكذا، قطعتهم هكذا باش نديرو les carreaux هنا. قطعت لي هنا، بعد ندوروها هكذا باش تجينا la forme تاع ال grillage هكذا. هما شابين، يجيو شابين، en plus économique، n'importe qui يقدر يديرها. تقدري ديري هادو les carreaux، هادو les carreaux تقدري ديريهم رقاق اذا حبيتي. نديرو حبه زيتون هنا في الوسط، بعد نديرو لها البيض من الفوق هكذا، نديروها في الفرن ومن بعد نوريها لكم في طبق التقديم. اخواتي les quiches تاع البطاطا كيفاش طابو، ان شاء الله يعجبكم، مليحة لرمضان. بنان اقتصادية تاني، n'importe qui يقدر يديرها. voilà، ان شاء الله تعجبكم برك. الى اللقاء الوصفة القادمة ان شاء الله.